الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. عسلامة البنات، صباح النور، صباح الخير. هذايا الفيديو اليوم الصباح. قمت عجنت شوية عجينة باش نعمل خبزتين هكا البنات، خبزة نفطر بها نص النهار وخبزة مع القهوة الصباح. لهنا البنات قاعدة نعجن فيها شوية ومن بعد باش نحلها في الزيت. عملت خبيزة صغيرونة والخبزة الأخرى البنات خليتها باش نفطر بها من بعد، خاطر قلت لكم البنات راني البارح عملت مرقة كعابر خليت منها شوية. عندي الفطور نعمة ربي، علاش نقعد نزيد نطيب هكا. ça va توا نقادي في الخبزة البنات. طقس صباح سخون البنات اليوم. ما خملتش الدار خاطر قلت لكم البنات اليوم راني باش نمشي نقضي ال produits من ال magasin. الدار نظيفة وعندي الماكلة نتاع البارح، وباش نكمل نهبط لكم الكماله نتاع الفيديو نتاع البارح البنات، خاطر البارح نظفت الدار شوية. لهنا يعني قاعدة نعجن في الخبزة البنات، حل فيها مش نعجن، حل فيها بالزيت. حسيتها كأني شدت في يدي درك كيفاش ما حبتش تتفورم في يدي البنات، خاطر حطيتها في الفريجيدير، حطيتها كنقادي فيها نحاول نحلها بالزيت البنات. جات خفيفة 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 وهشوشه مش normal الخبزة. حطيتها بالجبن وفطرت قهيوتي وكهو البنات. عملت خرجت الكوسيليات البرة وخليتهم يتنسموا شوية ياخذوا تنسيمه، خاطر انا البنات راني نحب ان نخرج الكوسيليات يتنسموا. بعد دخلتها لهنا البنات كنركح في ال portable كالعادة. ان شاء الله ربي يسهل لي ويخفف عليا ربي نمشي نشري ring light اليوم. البنات صباح كيف ما قلت لكم الطقس محلاه، في شوية ريح اما باهي، فما شمس. لهنا نعمل في الخبزة الثانية، طيبتها البنات الخبزة نص طياب وخليتها قلبتها من الفوق ومن اللوطه خليتها كملت الطيب البنات، خاطر من بعد باش نفطر. déjà انا قمت مخر شوية، قلت برا انا مازلت كي فطرت شربت قهوتي ما عينيش من بعد نفطر مخر ونجم نخليها للعشاء، خاطر نجم ما نفطرش البنات. انا ومخي باش يقول لي نحب نمشي من بعد البنات لل magasin، الله اعلم كان مشيت نصور لكم البنات باش نقضي ال produits. من بعد نبدا معاكم بالبيت بالبيت. هنا حطيت القهوة نتاعي العربي و قاعدة نقيدي في الخبزة. فرحانة بك الخبيزه جات هشوشه طرية محليها البنات. هكا قهوتي تيب على روحها. حطيت السكر البنات لهنا، عندي كزازه هيك نطيب فيها. القهوة قعدت لي شوية باش نمشي نزيد نشري القهوة. هيك القهوة البنات العربي نتاعنا من عند بالقايد حسين ومن عند بن يدر، شريت زوز حاجة زوز قهاوي وفات لي البنات ملي جبتهم من تونس. كهو جبت معايا 2 كيلو فيه وما شاء الله. وانا كان شربت قهوة الصباح يعني ما نعاودش نطيب مرتين ولا ثلاثة. قلت لكم نعمل قهوة كفتير العشية، مش ديما زاده انا ومخي كي يبدا رايض. لهنا البنات القهوة كيف ما وريتكم قعدت شوية. الباكستاني يبيع في قهوة تركيا محليها زاده بنينه، شو نمشي ناخذ كيلو ان شاء الله كي نهبط. والله نسيت البنات البارح باش نشري القهوة، ما قلت لكم راني ننسى، نسيت الفارينه ونسيت السكر ونسيت المعجون للفطور الصباح، حسيلو ننسى راني البنات كي نهبط نقضي. بعد normalement باش نولي نكتب في ورقة باش ما ننساش. لهنا حطيت الخبزة الثانية، قلت لكم طيبتها من الفوق بركة قلبتها وخليتها، قلت الثانية شوفوا كيفاش كيفاش هشوشه محلي الخبز، حسيلو نوري فيكم وناكل في فمي. مازلت ما فطرتش راني البنات، قلت لكم قاعدة نطيب في حطيت القهوة لهنا باش نجبد دبوسه الزهر نطيب. تعرفوا البنات نحب نمشي لل magasin باش ناخو الدبابز نتاع القهاوي، قهوة والسكر احلاهم. ان شاء الله كي نهبط باش نشري المنظمات هذيك الزهر البنات اللي نستعمل فيه، باش ناخذ المنظمات البنات نتاع ال frigidaire ال plastique هيكم اللي كيف حطتهم رحمه بنتي في الفريجيدير، باش نولي نحفز فيهم الماكلة والخضره وكل شيء. وباش نشري منظم وهما بيدهم زاده باش نشريهم المروات باش نولي نحط المقرونه وك الدنيا الكل. خاطر شوفوا البنات كي نحط الفارينه ساعات تتسيب لي في الوحدة اللوطه نتاع l'élément، باش نولي نحفزهم في المنظمات. ان شاء الله تو تشوفوا معايا. لهنا نوري فيكم في الخبزة كيفاش طرية ومحلاها. قلبتها البنات خليتها هكاكا وباش من بعد نزيد نطيبها تبدا سخونة معها. قعدت لي شوية مرقه هكا ونحط مكثريه باش نتعشاها البنات، راني نتعشى بكري 7 هكاكا. هاكا نحط في الصحن باش نحط فيه الخبيزه الصغيرة، وحطيت زوز صوابع فرماج. جبت الحكة نتاع نوتيلا. من بعد انا البنات راني مانيش مغرومه برشا بالشوكولاته، قلت لكم ديما نقعد نحكي مع مخي، ناكل ما ناكلش، نشري ما نشريش، ياك هاو حطيتها. من بعد ما ظهرليش البنات، ما عينيش باش ناكل الشوكولاتة وتولي من بعد زرستي توجع فيا. نفضل ديما القهوة ناكلها بحاجة، يعني بالمكثريه نشري التوست الجبن. هاي كان هنا القهوة بدات تفور، نحبها بال كيفاش يقولوا فيها، والله نسيتها القهوة كيفاش يقولوها البنات، ما هاش عندي مخ. هاي كما حليها، نحبها بك الرغوة متاعها هيكي. حطيتها البنات، حطيت المعون، ما عنديش برشا معون البنات، عندي صحن الغلة البارح اللي حطيت فيه الغلة وحطيته في اللافابو. اليوم غسلت لهنا البنات، صورتك شربت يعني قهوتي وخليت شوية، خليت منها القهوة هايكا، حطيتها في التراس، حطيت كرسي وقعدت قهوتي نتفرج شوية، نتأمل فك الطبيعة محليها. قلت لكم شوفوا الطقس البنات كيفاش الصباح، الطقس يهبل، شوفوا مبنو شوية ريح مش برشا. صور لكم لهنا، مشيت بيكم في الارض ماكم تعرفوها البنات، صورتها لكم قبل، نوري فيكم في الطقس كيفاش الصباح وكل هدوء. هاكا لهنا حل ال porte-fenêtre نتاع بيت النوم نتاعي، مخرجه الكوسيليات والملحفه والمخادد، نجمش البنات انا بصراحة هامكا يتنسموا هيكم، عندهم جمعتين من الكوسيله الاخرى والصغيرة، جمعتين من غسلتهم، والدراوزات ديما البنات نغسلهم كل جمعتين. هاكا الخبزة نوري فيكم لهنا سخونة، اغزر كيفاش طرية تهبل، هيك باش نخليها عشاء من بعد نص طياب. عملت هكا، خرجت الطنجره نتاع العشاء لهنا. مشيت لهنا البنات، هذايا الفيديو نتاع البارح، كملت الفيديو نتاع البارح، ما هو مشيت قضيت هكا، رجعت السروال البنات تويتو هذيك الكل مازالت البنات باش ننظف. قلت لكم نستنى باش نشري ال produit، خاطر الكل اللي باش نحيهم نحطهم على الفرش ونمسح هكا ال glace الداخل والدنيا الكل، وال sac نتاع البحر، السيكان نتاع البحر باش نحطهم في البيت الاخرى، وباش ننظم البنات هكا. توا نظمتهم هكاكا برا، خاطر طاحولي البارح جبت ال sac، انا كي نجي نمشي باش نقضي نبدا نشوف اناهي ال sac اللي باش نهزها. ياكا هاو البنات، لهنا مسحت الأحراف شوية، خاطر كي نحل ال porte-fenêtre تدخل لي الغبرة البنات. ديما نفضل ما نحلش ال porte-fenêtre أنا، أمام الله غالب ما نجمش أنا بصراحة كل شيء إلا النوم في الدار، يلزم الدار تتهوى الصباح وتدخل لها النسمة، تخرج النسمة نتاع تخرج النوم، الريحة نتاع النوم، لأنه ما فماش حتى ريحة. أما أنا ما نرقد البنات إلا ما نعوم بالبارفان، ما نجمش كي نعيش العيشة نتاع ما نعرفش أنا كيفاش باش نقول. هيكا هاو البنات ديما كالعادة نعدي مسحة على كل ال coiffeuse، رايت كي نقولكم نمسحها كيف اليوم، نمسحها توا نرجع ساعة أخرى نلقاها بيضة بالغبرة البنات، ياسر غبرة، خاطر الشجر يسيبوا عنا نوع من الشجر تسيب كيف القطن، هي تسيب الريش نتاعها ولا كيفاش. لهنا عملت الفرش ومشيت خرجت البنات نجيب في الكوسيليات باش نمشي نبدا باش نفرش الكوسيلة. اليوم قلت برا خليني نفرش الكوسيلة نتاعي، والاخرين الصغار نحطهم في ال glace. ديما كالعادة البنات نتعارك مع ال portable، الله غالب البنات، نحاول ديما نركح نجي نصور يتصور لي الفوق البنات، ما يتصورش لوطا ال portable. لهنا نعدي في مسحه خفيفة، نمسح في بيت النوم لهنا البنات تحت الفرش زاده. شو نقول لكم يا البنات، شيء كبير الغبرة تدخل لي تحت الفرش. قاعدة ننظم لهنا ونمسح. مسحت بيت النوم البنات لهنا، نحب التريك نمسحها، ما كيف ما قلت لكم البنات ان شاء الله كي باش نعمل gros ménage bien bien، خاطر باش نبعدك ال table de nuit الزوز هيكوما الكوميديون باش نبعدهم الزوز، ولا نبعد الدنيا الكل. ما نجمش البنات بحكم ظهري مريض، الطبيب حكم عليا الرزان، لا ما نجمش انا ماذا بيا راني نهزك الجريه، كان جيت رحمه معايا لهنا رانا طلعنا الجريه الفوق وطلعتها تنسم من برا وراني مسحتها، ما انا هاكا نمسح تحت منها بالكدا بالكدا. لهنا نمسح نكمل في كابة النوم ديما تحت الفرش، راني بركت على ركيبي البنات ونمسح بالكدا بالكدا، ما نحبش حتى تفش يقعد في البيت. normalement البنات راهو ال parterre نتاع بيت النوم ال suite هيك الكل راهو لوح، normalement مش بالماء، normalement عندي produit خاص نطشو انا وفالي، normalement الماء لا، خاطر لوح فهمتني بطول المدة بالماء يبوط لي، اما باش نمشي ناخذ produit طش بال produit فيه ريحه ماهيش عادية. ويخلي لك القاعة اللوح هيك كيف ال parterre، هو يخليه لك يلمع لمعان. نحب زادا نفضل انا البنات اللوح، ما نحبش نغسلو برشا البرسيانات والكل بالماء، خاطر يشرب يولي درا كيفاش. نمسح بالقدا بالقدا، والبلار باش نمسحو زاده. وراني ديما نمسح البنات، راني كل اخر جمعه نمسح البنات. لهنا حتى من robe de chambre نتاعي خرجتو يتنسم، اللعب ليه البنات. هاوكا خرج يتنسم، قلت له اقعد تنسم لبرا. هيك هاو البنات، ضربه هكاكا ونوريكم الارض كيفاش ونرجع. ونحاول ديما البنات، ديما نحب نركح الوحده. راني كي تشوفوني البنات راني نزرب بال portable، راني نبدا نحاول باش نركح ال portable. شوفوا كيفاش c'est déjà نحاول نركحه في كل بلاصه. ان شاء الله كيف ما قلت لكم البنات، نشري ring light نولي نرتاح هكاك، نحطها تصور لي بالقدا. نمسح البنات، نعاود نرجع نغسل ال portable ونقول زعما يصور بالعرض، يا ربي ما ننساش نصور لهم بالطول. قداش باش يقعدوا يستحملوني المتتبعين؟ قداش باش يقعدوا؟ قداش؟ فيقوني البنات ديما، قولوا لي هيا شنو عاد سكتني لك المرة الاولى، المرة الثانيه، المرة الثالثه، هيا احشم على روحك عاد صور بالعرض. راني ضحكت، فما متتبعة قالت لي ميسالش قابلينك بالطول بالعرض. يعيشك، يرحم والديك، يعطيكم الصحة على تشجيعكم ليا، بالحق والله يعطيكم الصحة. محليها الكلمة الطيبة، جبر الخواطر محليه البنات كي تجبر بخاطر عبد. أنا كيف ما قلت لكم راني جديدة البنات، والله ننسى نصور، خاطر طول عمري ولفت ال portable نصور بالطول ديما هكا. توا نصور قاعدة بالعرض. حتى الفيديو متاع الصباح بكري اللي عملته لكم زاده بالعرض البنات، صورت فيديو بالطول، بعد عاود فسخت ونسيت، عاود صورت بالعرض اللي حاطه فيه القهوة لبرا. هكا ديما نذكر في روحي، نحبش انا نغشش المتابعين متاعي يقولوا شبيه هذه ما عندهاش مخ. هكاك البنات راني انا ما نعرفش، ما فهمتش مخي شنو فيه، ديما داخله بعضي ديما. هنا قاعدة نمسح portable، الله غالب البنات راني ما نلقاش كيفاش نركح ال portable باش نمسح بالقدا. حطيته على الكرسي، déjà ذاك الحرف نتاع الكرسي الابيض portable هو البنات، ما لقيتش كيفاش نصور البنات، نحط باش نصور. شوف هكا قاعدة نجبد، ناخذ ال portable نعاود نحطه في بلاصة اخرى. عاود رجعته لهنا للبيت النوم البنات، نفضتك المخادد رجعتهم. على فكرة البنات كيف ما قلت لكم راني حاطه المخدد نرقد عليهم، راهو ان شاء الله كي باش نعمل grand ménage باش نجبد المخادد عاد الكبار نتاع ال couette، الفرش الكبير والدنيا باش نفرش بيت النوم. هاكا قاعدة نحاول نحط لكم ال portable. هاكا فرشت الكوسيله حطيتها، ان شاء الله هذيك خديتها مع عند الباكستاني البنات، ان شاء الله باش نزيد ناخذ كوسيلة اخرى. هاكا البنات قاعدة نفرش. فما عندي صاحبتي باش تجي من فرنسا بحذايا ضيفه، قالت لي لا نتغطى بكوسيله كيف؟ قالت لي نتغطاش ب couette، قالت لي ما نحبش couette. انا كي مشيت بحذاها لفرنسا البنات بصراحة فرحت بيا مش normal. حتى مرت خويا زاده نحب نشكرها ونقولها ميرسي، زاده مشيت بحذاهم البنات زاده فرحوا بيا قبل العيد بنهارين، فرحوا بيا مش normal. قعدت جمعتين الغادي وروحت. مشيت، مرت خويا تسكن في مارسي وصاحبتي في اكس بروفانس، يعطيهم الصحة ويرحم والديهم، نحب نقدم لهم تحياتي. جات صاحبتي زاده بحذايا بعد ما انا روحت، جات بحذايا قعدت جمعة وسبت نهار لحد روحت، خاطر عندها ولدها يقرا، وهاي ان شاء الله تسهل الكتبة باش تجي بحذايا تقعد جمعة، خاطر توا باش يصلعوا جمعتين باش تقعد جمعة بحذايا. قلت تو نفرح بها بالقدا كيف ما هي فرحت بيا، خاطر كي جات بحذايا جات البنات مشينا جبناها من المطار نهار الجمعة، قعدت سبت يعني presque قعدت نهار بركة، وما خرجتها صحيح مش ما خرجتهاش، اما مش كيف باش تقعد بالقدا تتفرج في الدنيا والكل. لهنا حطيت ال portable على الوحدة ال bibliothèque الفوق، وقاعدة نحاول نعمل في ال possibilité البنات باش نحاول نصور. ديما نقول لكم البنات سامحوني الله غالب التصوير ماهوش بالقدا بالقدا، اما تو كي نشري انا نحب كي نعمل ال grand ménage والكل نحب باش نمشي ناخذ ring light. normalement ال magasin تاع الباكستاني اللي باش نمشي لها البنات normalement اتو نشوف تبيع في ال ring light، sinon نمشي تاع البورتابلوات، حوينة البورتابلوات. لهنا مشيت لل salle de bain، عندي اللوطة هيك تركينة في ال coin حاطة فيها شامبوانات والدنيا الكل. والصبيغه حاولت هبطت ال portable نتاعي لوطا. شوفوا البنات، عامله صحفه هيك بلاستيك حتى فيها الجافيل وال اي حاجة نحب نحط شامبو والا ال liquide هيك نتاع الماكينة ولا نتاع الماعون نغسل به الوحدات. انا قلت لكم البنات راني ال produit ما عنديش معاه، راني انا البنات نحب الجافيل. الجافيل نحس يخلي لي الدنيا الكل معقمه. صبيت شوية في القاعة ويعطي ريحه محليها للتواليت ولل لافابو للدنيا الكل. لهنا نعبي بالماء البنات ونغسل فيها، غسلتها بالقدا بالقدا بالقدا. وبعد مشيت تنقلت للافابو. كيف ما قلت لكم البنات، واحد يغسل فمه ويحك فمه ب dentifrice والكل، ديما تقعد ريحه ال dentifrice. هكا قاعدة نحاول نمسح البنات لهنا. مسحتها بعد ما غسلتها بالماء والكل. هنا مشيت للبلاصه نتاع لافابو ريقل فيها، غسلتها زاده، خليتها غسلتها قبل وخليتها تقدا بالقدا، بعد عاودت رجعت شللتها. والله قلت لكم البنات عندي مريول نتاع الصيف ما عادش نستحقهم، قلت علاش انا نلوح فيهم، تو محليهم coton نمسح بيهم يمسحوا لي بالقدا، والاخرين شريتهم نتاع الكوجينه. ديما كالعادة البنات راني عندي مشكلة مع ال portable، حاول نحطه حطيته في القاعة لهنا، هبطت الدنيا الكل البنات. شعري نغسله بال Ultra Doux يولمني البنات يولم لي شعري، والا نغسله Pantene هكا. عندي الماسك هكا الكبير البنات اللي فيه كيلو. تو كي نمشي لل magasin تاع الباكستاني تنوريكم الشامبوانات ونوريكم البارفانات ونوريكم الاسوام الكل البنات، شوفوا كيفاش شيء بالحق ما شاء الله، شيء ما شاء الله، شيء ما شاء الله. الماسك هيك لكحل كبير ياسر طيارة للشعر البنات. déjà كانت تجيب فيه لوزة بنتي اللي عندها يوميات فاطمة، فاطمة اللي تعيش في إيطاليا، كنت ديما البنات ناخو من عندها ياسر ماسك حلو برشا الحق. تجيب كي نقولها تجيب لي البنات ما تقوليش لا، ديما نشري من عندها كي كنت في تونس قبل ما نطلع لإيطاليا. يعطيها الصحة ويرحم والديها، ديما تجيب لي بال10 تجيب لي بال20 ما تقوليش لا. نشري ديما من عندها، تجيب لي البارفانات، تجيب اللبسة، هي تبيع زاد البنات ما شاء الله، يعني ناخو من عندها بالكدا بالكدا. ما تقلقنيش ال montant قداش ناخو البنات. كي تعجبني حاجة أنا من برشا كي كنت في تونس مع عند جماعة الخارج ناخو البنات يعني اللي نسأل هكا ونسمعها تبيع في دبش ويبدا دبشها حلوة مش بدبش هكاكا وبرا، ناخو من عندها البارفانات. كي نوصيها تقول لي وصيني على حاجة، اعطيني الاسم، اعطيني، تمشي لل magasin وتصور وتوريني، ناخو من عندها. إن شاء الله ربي يعطيهم الوقت الطيب، ربي يفضل العزيز ما شاء الله راجل تبارك الله، إن شاء الله تفرح بيه وربي يهدي سرهم الناس الكل. إن شاء الله ربي يعطينا الوقت الطيب البنات. لهنا نكمل نمسح في بيت البانو voilà، خاطر حطيت ال portable في الكوجينه مقابل en face، ونكمل نمسح في بيت البانو الوسطية، بعد باش نكمل الكوجينه البنات وكهو ونصور لكم الباقي. راني البنات على فكرة البارح الفيديو اللي هبطته، بما اني انا البنات راني عادية ما نتصنعش، راني شوفوا حاجة نعرفها ما نعرفهاش ما نعرفهاش، اللي ما نعرفش نعمل في المونتاج جديدة توري فيا رحمه بنتي، ونسيت في اخر المقطع باش نقول لكم يعني لهنا نوفى بكم يعني نوفى بيا الفيديو الاخراني، ننسى يوفى كيكا وانا نقعد نتكلم وهو يوفى. مازلت البنات راني ما نعرفش، راني توا قاعدة نعمل في المونتاج وكانوا في بيكم غفلة هكاكا وانا نسيت، راني مازلت البنات اتقبلوا مني كل شيء وادعموني البنات، واللي ما عملتش abonner تعمل abonner فضلا وليس امرا البنات، وربي يفضلكم وربي يخليكم. وهاني قلت لكم البنات انا هذه هي البداية، تو نتلانسا ونولي نعمل مونتاج بالكدا ونولي نفهم. انا صدقوني البنات حتى توا بنتي هي اللي توري فيا كيفاش نعمل المونتاج، تو نولي نعرف بالكدا بالكدا. وانا كي نبدا نعمل في حاجة ناقصه تبدا اعصابي موتره، نحس ما عنديش ring light، نحس اعصابي موتره. راني تعذبت بك ال portable ويتيح لي، كنت تشوفوا نجي نعمل فيديو يتيح، نعاود نرجع له. لهناك الشمس قاعدة ساطعه في ال portable، وليت دورت ال portable بدلته لبلاصه اخرى باش نجم نصور لكم البنات. هنا قاعدة نكمل نمسح في الكوجينه. كالعادة البنات، راني والله العظيم انا بيدي نعمل في المونتاج ونتفرج في الفيديو. قلقني خاطر ماهوش ال parterre باين هكا ونمسح بالكدا، يعني الله غالب من ال portable البنات، خاطر تصدقوني تعرف حطيته على الكرسي وحاطه المحبس هيك وراه. طلعت الكريسي على الطاولة الفوق والكل، مسحتها وطلعت الكريسي، كملت نمسح لين نلم فك التفش كله هيك، خرجته في التراس خاطر من بعد باش نلم التراس. ما صورت لكمش البنات كيفاش مسحت التراس، خاطر من بعد مسحته وحده التراس شوية مش برشا نظيف هو déjà. انا كل ما تبدا غبرة لهنا ولا حاجة التراس من بعد نلمو الكل. كهاو البنات لهنا نكمل نعدي المسحة الثانية. ساعات كي تبدا تفش برشا راهو نبدا بالثلاثة بالاربع مرات نمسح ورا بعضه. ان شاء الله البنات كي نمشي لل magasin باش نشري النشافات هكوما لي ال coton اللي كيف نتاع الكوجينه. قاعدة نمسح لهنا نكمل اخر يد هيك الكوجينه، بعد سكرتها البنات الدنيا الكل. نحبش انا في النهار البنات راني ما نحبش نسكر بالبلار، نسكر البرسيانات اكاهو، خاطر نحب الدار تتنسم، نحبها تدخل فيها النسمه الكل. ياكا بعد في الليل تبرد برشا في الليل البنات، نولي نسكرها مع 7 هكاك، نولي نسكر البلار الكل، نهبط ال rideau نتاع بيت النوم وخاطر انا البنات عامله rideau في البيت النوم وريدوات في الصاله و rideau في الكوجينه وريدوات في ال salle de bain. لهنا نكمل نمسح البنات، صدقوني ماني البارح خاطر الفيديو نتاع البارح هيك الكميله الثانية خاطر طويل، هبط قسمته الفيديو. تعبت البنات ماكل القفه اللي هزتها في يدي وماكل الدوران البارح، وزيد روحت قضيت ونظمت ساعة قبل ما نقضي كل الدنيا الكل، وطيبت الفطور والكل، صدقوني عييت البنات. هنا نكمل نمسح في الكوجينه، خرج فك الوحدات الكل في التراس. مشيت نفضت هاك ال tapis صغيرة هيك، tapis صغيرة هيك زاد نستنى حتى باش نغسل لك الزربيه هيك، باش نغسل ال tapis باش نشري. نوري فيكم لهنا في ال produit اللي نغسل به اللي نمسح به القاعة ياسر باهي البنات. نحب نغسل لك الزربيه هيك. والبنات نحب ان شاء الله الشهر الجاي في نوفمبر باش نمشي نشوف، خاطر انا لهنا ما نعرفش وين المجازانات. apparemment شفت واحدة chinoise تبيع في الزرابي، نحب ناخذ زربيه للصاله ونحب ناخذ طابيات لبيت النوم. هنا نرجع في الكراسي نتاع بيت الفطور، مشيت جبت الكرسي من برا خاطر حاطه عليه البنات الوحدات. لهنا كملت الفطور، حطيت صحين غله عنب وبنان ومدالينا البنات هاكا، ونوري فيكم مرقه الكعاب اللي طيبتها فطوري والسليطه. لهنا وفي بكم الفيديو البنات، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا.